فد يوم احنا طالعين من الحلة لبغداد، نزلنا بالعلاوي لقينا هوسه. شنو القضية؟ اثنين دا يتعاركون، هذا كذا ذولك هذا كذا ما ادري شنو، ما ادري صارت شتايم ورا الشتايم، واحد حكى حكاية قوية كلش تكرم، انزع حذائك وضربه لصاحبه. هذا صار شاطر دنج، اكو واحد خطيه يبيع باكه، وين وقعت الحذاء؟ وقع بالقدر مال الباكه. فضت العركه، كل من راح ما ادري شنو يصير يريد حذاء الرجال، اجى عليه قال له الله يساعدك عمي، قال له هلا ابويا ماعون؟ قال له لا مو ماعون، بس عمي عوف الماعون، بس الحذاء مالي من شمرته وقع. قال له بابا مو انتم كبار عيب هذا الحكي، ليش هالشكل؟ يعني انتم ما يصير واحد يحترم الاخ عيب. قال له مو الحذاء مالي وقع هنا؟ قال له بالقدر مالي؟ قال له اي بالقدر مالك. قال له شلون يعني مو انتم كبار ليش هالشكل؟ جرها من هنا بالشمشه لزمها من القيطان، قال له هذا حذائي؟ قال له لا عمي هذا مو حذائي، بس مالتي قبغلي.